الله، الكلام الحلو ده كله عشان يا واد يا سعاده. انت عارفه يا بت هنادي، انا ممكن اعمل اي حاجه عشان اي حاجه. اي حاجه اي حاجه اي حاجه. طب لو قلت لك تنط في النيل هتنط؟ لو ده هيثبت لك اني بحبك. ايه ده، ما نطتش ليه؟ انط فين؟ انت مجنونه، الجلابيه هتتغرق. والله بس هو نط في الفيلم. ما كانش لابس جلابيه. وبعدين هو نط عشان مين؟ منى زكي. هاتي لي منى زكي وانا نط. والله؟ اه والله. يا اختي متدلعه جامد. بقول لك ايه؟ ايه؟ هاتي بوسه. لا حرام. ونعمه بالله.